الناس تعتقد او المعلوم بشكل عام انه الحادث المروري بين دراجة والمركبه او المركبة مقصر، حتى وان كان متوقف او حتى وان كان او المركبة ما مخالف. مدى صحة هذا الكلام؟ او لو تنوهنا، انا اعرف المعلومات بس حتى للمواطن هاي المعلومة غلط، اريد اسمعها من حضرتك. المعلومة غير صحيحه. نعم. الدراجة النارية من تسير بالشارع حالها حال المركبة، تطبق عليها سياقات الاسبقيات الموجودة ضمن المرور. يعني كان اذا بالدراجه مخالف يعني يوقع عليه التقصير، سواء كان تقصير 100% او 75% او 80، يعني حسب النسبة اللي يطلع ضابط التخطيط. يعني مو كل دراجة نارية تسوي حادث. اكثر الاعتقادات، حتى انا ساليني شخصيا، يعني يقولون دائما سائق الدراجة شلون ما يجي يعني هو يضرب المركبة، يعني يصطدم بيها او المركبة تصطدم به، فالمركبه مقصر. لا. احنا جاي تجينا مخططات مروريه، القسم مرور البلدة، وجاي نطلع يعني لجان. الاعتماد على ضابط التخطيط اللي يخطط، ضابط التخطيط حسب الاسبقيات الموجودة والقانون المرور. القانون يطبق عليها مركبة، باعتبار مركبة الدراجة مركبة، وتطبق عليها مع يعني اكثر من المركبة. لان عندها ممر خاص الدراجة. الدراجة ممر خاص، مو يعني يسوي زقزاق بالشارع او على جهة اليسار السريع. يعني ممر خاص للدراجه النارية.